مرحبا بكم في دروس إنشاء موقع إلكتروني la création d'un site web. Alors nous sommes dans la deuxième étape. إذا بالنسبة لهاد الفيديو غادي نخصوه la création des formulaires avec le langage HTML. Le formulaire هما الاستمارات يعني كيفاش غادي نديرو la création ديالهم بهاد لي كود هادو form input و slash form. إذا بالنسبة للدرس الفايت راه دوينا على la création d'une simple page HTML. إذا غادي نبداو هاد الدرس هذا بهاد الفورمولير اللي هي سامبل اللي كتكون من لوغين مود باس اي دو بوطون. دونك بالنسبه كاين واحد الزون دو تكست، كاين لا زون ديال لو مود باس وكاين دو بوطون افاسي اونفويي. الوغ بالنسبه لو كود كوريسبوندون ديال هاد لو فورمولير كاين عندنا فورم. دائما عندنا باش نديرو واحد فورمولير خصنا ضروري نبداو بفورم، ثم عندنا انبوت. هاد الانبوت تيب لو تيب هو اللي غيتبدل كما كتلاحظوا معايا. كاين عندنا تكست، كاين باسورد، كاين ريزيت اي سابميت. اذا غادي نشوفوا تو دابور لو فونكسيونمون. نشوفوا لو فونكسيونمون ديال هاد الفورمولير دون نوتر سيت ويب، عاد ندوزو لا بروغراماسيون ديالها. ديجا هاد الفورمولير صوبتو يعني باللونغاج HTML. كتبت اوثنتيفيكاسيون، كتبت واحد كلمه سميتها لوغين دو بوين، وكندير واحد زون دو تكست ثم مود باس زون دو تكست اللي كي كونتيان لو مود باس لو باسورد، ثم دو بوطون افاسي اي انفويي. اذا كما كتشوفوا معايا هنايا ممكن اننا نكتب لوغين وكنكتب مود باس كيكون ماسكي يعني كيكون كاشي، وممكن كليكي على لو بوطون افاسي باش يفاسي ليا لو كونتوني ديال الفورمولير. Comme je peux donc appuyer sur envoyer باش تنفويا ليا لو فورمولير. اذا حنا غادي نبداو دونك ايتاب بار ايتاب يعني مرحله بمرحله. غنديرو واحد دوسي في اي n'importe quel endroit dans votre ordinateur، اي بلاصه في votre ordinateur، في لو بيرو ولا في ان دوسي عندكم في لو دوسي ديالكم ديجا اللي كنتو كتخدموا فيه لو سيت ويب. غنديرو ان دوسي سميتو فورمولير، غنفتحو هاد الدوسي هذا، غنمشيو نكريو فيه واحد بلوك نوت يعني واحد الفيشي بلوك نوت دوكيومون تكست. فوالا غنسميه مثلا اوثنتيفيكاسيون ولا اوطون بحال هكا. سميتو مثلا، سميو نتوما السميه اللي بغيتو، نتوما السميه اللي بغيتو سميو هذا لو فيشي دوكيومون تكست. اذا غنفتحوا هذا الدوكيومون كما درنا ديما في يعني في لا فيديو بريسيدون. اذا دائما لا باج HTML se commence par la balise HTML. شفنا بان اي باج HTML se compose de deux parties. la partie d'en-tête اللي هي head، دونك هنايا كتبت HTML/HTML entre les deux balises كاين عندنا head يعني لون-tête، وهاد هيد كتكون فيها تيتل، وكاين عندنا لا بارتي دو لو كور ديال لا باج اللي هي بادي. الوغ بالنسبه لو هيد سي تيتل غنديرو مثلا اوثنتيفيكاسيون ولا فورمولير دوثنتيفيكاسيون، يعني نتوما فوزافي لو شوا نتوما اللي بغيتو تكتبوه هنايا. هذا غير لو تيتر ديال الفورمولير اللي غيكون عندنا اللي كيتافيشا اوتوماتيكمون في لا بار دو تيتر ديال لا باج ويب ديالكم. مزيان. اذا نمشيو حنا للحاجه المهمه هي في لو كور دو لا باج. اذا كما قلنا غادي نديرو فورم سلاش فورم. اذا ملي كندير فورم دونك بحال قلت لو نافيغاتور بانني جو سو اون تران دو كريي ان فورمولير، يعني انني بغيت نبدا ندير هذيك الاستماره، بغيت نبدا داك لو فورمولير. الفوق غادي ندير اوثنتيفيكاسيون، يعني هذا لو تيتر ديال الفورمولير اللي غيكون الفوق. اونتر فورم اي سلاش فورم غادي نكتب دابا شنو بغيت نبين في هذاك لو فورمولير. اذا غادي نبداو هاد لي باليز اللي خاصين بالفورم وغادي نيكزيكوتيهم من بعد. دونك لوغين دو بوين انبوت تيب. هاد لو تيب هو غتلاحظوا بان هاد انبوت تيب كنستعملوها بزاف، وهاد لو تيب هو اللي غيبقى يتبدل. اذا الا كانت عندنا زون دو تكست بحال لو نو لو برينون لوغين اكسيتيرا كنديرو تكست، من بعد غادي نديرو اونغيستري كما كتشوفوا معايا نديرو اونغيستري.
إذن authentification سميتها authent.html كما قلنا هادي très importante وكنديرو هنا tous les fichiers باش ما يكونش عندنا هذاك لو fichier .text إذن txt إذن authentification.html هذه هي العملية المهمة وكندير enregistrer بيان سور غادي نسد دابا هاد لو بلوك نوت فوالا غادي نمشي للدوسي ديالي اللي سميتو فورمولير غادي نلقى فيه جوج ديال لي فيشي كاين عندنا اوثنتيفيكاسيون وكاين عندنا اوثنتيفيكاسيون باج ويب وكاين عندنا بلوك نوت هذاك لو بلوك نوت سي ميو باش نسوبريميو كما قلت لكم في لا فيديو بريسيدونت اشنو غيبقى عندنا هذه ديال .html اذا نحاولوا نيكزيكوتيو هذه ولا نحلوها بعدا بلوك نوت باش يكون عندنا لو كود لو كود ديالنا هو هذا دائما راه محتفظين به وغادي نيكزيكوتيو لا باج اذا بوطون droit ouvrir avec bloc note باش نافيشيو لو كود و دوبل كليك pour exécuter la page باش نشوفوا l'exécution يعني لو ريزولتا كما كتشوفوا معايا درنا اوثنتيفيك لو تيتر هو الفوق عندنا اوثنتيفيكاسيون كتبناها لوغين دو بوين وداك زون دو تكست راه عطاها لينا باش نكتبوا فيها لو لوغين اذا غنمشيو دابا لو كود او ميم طون كنديرو انغوجيستري او ميم طون كنمشيو ناكtualiزيو لا باج ديالنا اذا غنديرو هنا روتور على ليني اذا لو مو دو باس input type الوغ هنا لو تيب ماشي تكست لان غالبا لو مود باس خصو يكون كاشي يعني يكون على شكل دي زيتوال ولا دي بوين اذا كنسميوه باسورد كندير انغوجيستري كتلاحظوا هنا لو روتور على لين ما غاديش يكون لانه ما درناش واحد لا باليس سميتها بي ار دونك هنا بقات لينا في لا ميم ليني اذا لوغين مع لو مود باس كاين في لا ميم ليني اذا سي ميو هنا غنديرو بي ار باش نرجعو للسطر وحتى هنايا ملي كنساليو لو مود دو باس تا هو خصنا نديرو فيه واحد لو بي ار يعني باش بور لو روتور على ليني من بعد d'abord il nous reste de faire les deux boutons il y a effacer et envoyer يعني annuler إذا input type reset هي le type ديال le bouton اللي كتانولي le formulaire و le type submit هي pour envoyer et valider le formulaire باش نenvoyوها باش يتحقق منها لو سيستم اذا هادو هما جوج ديال لي بوطون اللي استعملنا لحد الان اللي غنستعملو في هاد لا فيديو كله تقريبا اذا انغوجيستري وكنمشي كندير اكtualiser هنا ما بين لي بوطون ما درتش لو روتور على لين بيان سور غادي يكون في نفس لا لين اذا نديرو اكtualiser تري بيان فوالا دونك عندنا authentification login mot de passe effacer et envoyer بالنسبه لو فورمولير من الأحسن أنها تكون في الوسط كما درنا ديجا هنايا راه كاينة ألينيي أغوش هي باغ ديفو نديرو لا باليس سنتر ديجا راه شفناها في لا فيديو بريسيدونت إذا نديرو انغوجيستري اكtualiser غتلاحظوا بأنه اوثنتيفيكاسيون دونك لو فورمولير هو كاين في الوسط ولكن اوثنتيفيكاسيون مازال في يعني في أغوش حتى هي ممكن نردوها ادغوات ونجمعوها مع لو فورمولير يعني il faut donc les mettre entre les deux balises ها هو فوالا اذا كما كتشوفوا معايا هنايا احنا سالينا تقريبا لو فورمولير اللي بغى يزيد مثلا يشوف انه ممكن اننا ننظموها هاد لو فورمولير اذا زدت في لافيشاج ديال نافيغاتور باش يبان لكم مزيان اذا مثلا هنا كنكتب لو بسودو وهنا لو باسورد راه كتكتب لو مود باس وما تيبانش اون فوا تكليكي على افاسي كيتمسح لو فورمولير كتعاود تكتب داكشي اللي بغيتي تكتب وكدير اونفويي باش تونفويي هاد لا باج يعني لو سيرفور ديالك اي بور فاليدي هاد يشوف واش هذاك لو مود باس لو لوغين واش صحيح ولا لا دونك كما كديروا في مسار ولا اي سيت ويب
سجلتي فيه. إذا حنا غادي نزيدو دابا هاد يعني بالنسبة لهاد العملية فهي راه ساليناها تقريبا، بقات لينا غير أمور اللي هي تنظيمية، أننا هاد لو فورمولير غادي نديروه داخل واحد الطابلو. سي بون باش نيت يعني بور سونتريني على كرياسيون دي طابلو. إذا غادي نديرو تيبل، غنديرو تي ار قلنا هي لا ليني، تي دي هو لا سيلول. دونك تي دي الاولى حطينا فيها اللوغين، تي دي الثانيه فيها لا زون دو تكست ديال البسودو، ثم سالينا تي ار يعني سالينا لا ليني. لا ليني الثانيه فيها لو مود باس في لا سيلول الاولى، لا سيلول الثانيه فيها لو باسورد، ثم سالينا لو تي ار يعني لا ليني. غنديرو لا ليني الثالثه يعني ثلاثه ديال لي ليني دابا اللي غيكونوا في هاد الطابلو، غيكونوا فيه لي دو بوطون. اذا تي ار تي دي، وغنسد التي دي هنايا باش تبقى عندي واحد الخانة خاوية، والخانة الثانية يعني التي دي الثانية يكون فيها لي دو بوطون اللي هما افاسي اي اونفويي. وغادي نسالي تي ار، و بيان سور خصني نسالي لا طابل. اي باليز حليتها خصني نسدها تيبل، فوالا سلاش تيبل، فوالا كما كنشوفوا معايا. الو الا ما دونك الا ما فهمتوش شي حاجه خصكم توقفوا الفيديو باش تشوفوا يعني هاد لو كود هذا وتيكزيكوتيو عندكم في يعني في فوتر اورديناتور. درنا اكtualiser كما كتشوفوا راه منظم دابا سولون واحد الجدول. اذا باش يبان لينا هاد الجدول غادي نزيدو في لا طابل واحد لا كولور ولا لا بوردور. ممكن باش يبان لكم الجدول كديروا بوردر ايتيغال 1، ولا انا مثلا غنختاريت ندير بي جي كولور، بي جي كولور ريد يعني غوج. دونك ها هو داكتواليزي. دونك ها لي زيليمون ديالي هما هادو. دونك لي زيليمون دو فورمولير، فوالا. دونك كملنا هاد لو فورمولير، سي بون. ممكن نتيستيوها الى اخره. ممكن نتيستيو هاد الفورمولير باش ندوزو لو دوزيام فورمولير. Alors, بالنسبة لو دوزيام فورمولير، il s'agit d'un formulaire d'inscription، يعني استمارة ديال التسجيل في شي موقع. إذا كتكون من لو نون لو برينون دو زون دو تكست. كاين عندنا واحد لا زون اللي هي جديدة بالنسبة لينا هي لاج، دونك فيها لو نومبر، ثم لي بوطون راديو homme ولا فام، ايميل، فيل. كاين عندنا بالنسبة لادريس، وكاين عندنا لي زون لي زون اكوشي، لي كازا كوشي. اذا اللي غادي نستعملو بالنسبة للاج غادي نستعملو نمبر في لو تيب. بالنسبة لي بوطون راديو هو راديو. بالنسبة لي تكست اللي هما كبار، بالنسبة لي كومونتير باغ اكزومبل ولا لادريس كنديرو تكست ايريا. اي لي زون اكوشي نديرو تشيك بوكس. اذا غادي نتيستيو هاد الفورمولير ديجا اللي كرييت بال HTML باش نشوفوا كيفاش كان مانيبيوليو هاد الفورمولير، وشنو هما لي زون يعني لي زيليمون اللي كاينين فيها. كاين عندنا مثلا زون دو تكست الاولى سا كونسيرن لو نون و لو برينون. كاين عندنا زون بالنسبه لاج كاين عندنا واحد لو زون ديال نمبر. حنا كنحددو باش ليميتيو بالنسبه للوتيليزاتور لو مينيموم لو ماكسيموم ديال لاج. بالنسبه ليا مثلا درت انايا 14 هي لو مينيموم باغ اكزومبل. اذا ممكن ندير 15 هنا. بالنسبه لي راديو، بوطون راديو كنكوشي واش يصاجي دان نوم او بيان دون فام. بالنسبه للايميل كنكتب الايميل. لا فيل. بالنسبه للادريس، دونك هنا كتلاحظوا بان هاد في لادريس استعملنا واحد ليليمون اللي هو جديد، اللي ممكن اننا نرجعوا فيه السطر، يعني فيه بزاف ديال لي ليني ماشي بحال زون دو تكست عاديه. وعندنا بالنسبه لي برودوي عندنا لي زون اكوشي، وعندنا دو بوطون اللي هما انولي اي سانسكرير. غير هنا بدلنا السميه ديالهم، درنا انولي اي سانسكرير. اذا غادي نمشيو دابا
la pratique. غادي نمشيو دائما لو دوسي ديالنا فاش خدمنا ديجا لو فورمولير الأولى ديال لوثنتيفيكاسيون. إذا غنلقاو فيها اوثنتيفيكاسيون، غنديرو واحد الفيشي جديد. هنا غير pour agrandir l'affichage غنديرو un document texte nouveau, donc bouton droit nouveau document texte. بالنسبة لهاد لو document texte غنسميه inscription. من بعد غنفتح هاد لو document texte باش نبدا لو كوداج، يعني لا بروغراماسيون بال HTML. إذن je commence donc le code par HTML comme donc d'habitude /HTML. Entre les deux balises donc كاين عندنا l'entête اللي هو head/head. le title هنا غادي نسميها مثلا s'inscrire ou bien inscription dans notre site web /title. هذا بالنسبة لا barre de titre دايما. غنمشيو دابا لو كور ديال لو كور دو لا باج سي body /body. بالنسبة لو فورمولير دونك هنايا سميوها فورمولير دانسكريبسيون. ثم غندير اونغوجيستري باش نخدم في اونغوجيستري سو، يعني هنايا ما تنساوش راه اونغوجيستري سو اللي كندير، دي العمليه الاولى اونغوجيستري سو. كنمشي لهاد انسكريبسيون بوان تكست كندير بوان اش تي ام ال وكندير تو لي فيشي باش ياخد بعين الاعتبار ديك بوان اش تي ام ال، وكندير اونغوجيستري. كاين عندنا اوثنتيفيكاسيون انسكريبسيون بوان تكست. حنا غندير اونغوجيستري دابا غيكون عندنا ثلاثه ديال لي غادي نسدو هاد بلوك نوت، غنمشيو لو دوسيي ديالنا غنلقاو ثلاثه. اذا عندنا اوثنتيفيكاسيون كاين عندنا انسكريبسيون كاينين جوج. غنسوبريميو هذا ديال بلوك نوت ونخليو هذا. ملي كان اكزيكوتو هاد الانسكريبسيون غتعطينا هاد لو ريزولتا. غنرجعو للدوسي ديالنا باش نخدمو على الكود، وفي نفس الوقت نشوفو دونك غنشوفو ليكزيكسيون في نفس الوقت نشوفو لو كود. نسد هادي نخدم على هاد فورمولا. فوالا هذا هو لو ريزولتا، حيت بادي كتبت فيها غير فورمولير دانسكريبسيون. غنكتب دابا فورم باش نبدا الفورمولير ديالي. فورم سو كومبوز دو، غندير تيبل. اذا غنخدم او ميم طون في تيبل يعني ديريكتومون من الاول. اذا بالنسبه للتيدي الاولى يعني لا سيلول الاولى غتكون فيها لو نو. السيلول الثانيه غتكون فيها زون دو تكست. زون دو تكست كما قلنا هي واحد لاباليز اللي خدمنا في هاد لا فيديو هي سميتها input. هادي غير لا فورم ديال لا بروميير لين. دونك input type هنايا بيان سور سي تكست. فوالا سي ميو انني نكوبي هاد لا ليني باش نبقى نعاودو بالنسبه لي زوطخ بور غانيي دو طون. دونك غنكوبي هذا بوطون دروا كوبيي ولا كونترول سي بالكلافيي، كونترول في بالكلافيي الا بغيتي دير كولي. ندير هنا برينون input تكست. دونك هنايا تكست هو نفس الشيء. غندير انغوجيستري وكندير اكتواليزي، ها هما عندي لي زيليمون. فوالا دونك هنا يعني الخدمه ديالنا بدات كتبان. عندنا دونك باش نديرو هنايا لي بوطون راديو كندير input type إيكالا راديو. إذا غتزاد لينا هاد لو بوطون ها هي. إذا قدام هادي غادي نكتب مثلا اوم. نورمالمون خصني نكتب هنايا اوم
وغنكوبي هادي نعاود نديرها بور لا فام. دونك غندير هنايا هوم. دونك فوالا الثانية حتى هي فوالا دو بوطون هما هادو. غنرجع للكود. بالنسبة للانبوت تيب غاديو الأولى غنكتب فيها قدامها اوم ساجي دان نوم دون فام. إلا عندنا بزاف ديال لي كا ممكن نديرو نزيدو لي كا واش étudiant par exemple étudiant ولا بروفيسور ولا enseignant ولا stagiaire ولا يعني على حساب لو فورمولير نتا لي زانفورماسيون اللي كاينين فيها. إذا حنا درنا دو بوطون غاديو. بالنسبة للموالية يعني اليومون الثاني من الأحسن نكوبي هادي باش منعاودش نكوطيها. لاج. إذا لاج هنايا يسوفي باش نبدلو ديك تكست نديرو فيها نمبر. سي ان اونتيي سي ان نمبر. وهاد لو نومبر هذا ممكن أننا نحددوه. اكتواليزي فوالا. دونك هو عطانا لا زون. ممكن نزيدو واحد دو بوطون صغار وسط لا زون اللي فيها باش كتزيد ولا كتنقص في لاج يعني في داك لو نومبر. مينيموم غادي ندير مثلا لو مينيموم عندي 14 باغ اكزومبل. يعني انا لي كليون ولا لي فيزيتور ولا اللي غيدخلوا عندي غيكونوا مثلا اونتر 14 اون اي 80 اون. ستيب يعني هذاك لو بوطون باش كنطلعو ولا كنزيدو في لاج يبقاو يمشي بواحد بواحد. دونك فوالا كما كتشوفوا معايا كنمشيو من 14 حتى ل 80 يعني من 14 سنة إلى 80 سنة. إلا كتبقى تكليكي على دوك لو بوطون مغاديش يزيد لأنه لو ماكسيموم وصلنا لو ماكسيموم. نفس الشيء بالنسبة لو بوطون اللي كاينة لتحت كنبقاو نقصو ما يقدرش ينقص على 14. فوالا نتوما يعني بيان سور افو دو فوار يعني على حساب لو فورمولير ديالكم ممكن تحددوها في داكشي اللي بغيتو. غنمشيو دابا للايميل. سي اون زون دو تكست. هي تكست. هاد زون دو تكست ممكن كاين واحد الحاجة ممكن أنك تحدد العدد ديال يعني على لارجور ديالها بسايز. كاينة واحد لاتريبيو سميتها سايز كتكون وسط هداك انبوت باش كتحدد ليوتيليزاتور العدد. هنايا غير مسألة ديال الترتيب لأن درت لو نون لو برينون لاج عاد هداك اوم فام عاد ايميل. إذا ندير اكتواليزي باش تولي عندي اكتواليزي فوالا. مازال غادي خصني ندير اونغيستري لأن لو ديرني شونجمون ما خديتوش بعين الاعتبار. دونك فوالا دابا مزيان. لو نون لو برينون لاج homme il s'agit d'un homme bien d'une femme ايميل. اشنو بقى لينا مازال بوتيتر كاينه دونك على حسب لو فورمولا اللي كنا كنخدمو عليه لا فيل بحالها بحال الايميل و لادريس. دونك لا فيل كنعرفو بان لا فيل كتكون غير من كلمة او جوج. وبالنسبة لادريس ممكن تكون من بزاف ديال الكلمات يعني ان تكست ان باراغراف. هنا غادي نستعملو تكست اريا. هاد لو تكست اريا تري امبورطون حتى هو فاش كنستعملوه بزاف لي كومونتير. لي كومونتير ولا شي حاجه اللي كتكون فيها التعبير يعني شي حاجه اللي هي طويله ماشي واحد لا دوني اللي هي بريسيز. اذا كنستعملو هاد تكست اريا. هادي هي جديده حتى هي بالنسبه لهذا. اذا نديرو انغيستري اكتواليزي باش نشوفو واش عندنا هاد لي زيليمون. فوالا سي بون دابا مزيان. بقات لينا لي كازا كوشي. لي كازا كوشي هنا الفرق ما بين راديو و كازا كوشي. لي راديو عندك الحق باش انك تختار واحد لا ريبونس. و لي كازا كوشي كيتسموا لي تشيك بوكس. تشيك بوكس ممكن فوزافي لو شوا ممكن تختارهم كاملين ممكن تختار واحد ممكن تختار جوج ثلاثة الى اخره. يعني ممكن تختار بزاف ديال لي زيليمون. وهنا شكون اللي كيحدد هاد العملية هو
الطبيعة ديال لو سيت ولا المعلومة علاش كتخدم نتا في الموقع ديالك، واش بغيتيها تكون يعني ملتي شوا ولا دونك يعني واحد لو شوا اونيك. نديرو انغوجيستري كما كتشوفوا معايا. دونك تيب، هداك لو تيب كنديرو تشيك بوكس. تشيك بوكس فوالا. دونك هذا هو لو ريزولتا، عطانا واحد بوطون تشيك بوكس. قدامها غنكتبو بالنسبة مثلا لو سيت علاش كنخدم انا هو واحد لو سيت اللي فيه لي زيليمون هادو سمارت فون باغ اكزومبل، لا فونت دي برودوي اللي هما انفورماتيك ou bien لي ماتيريال انفورماتيك. غنكوبي هاد الاولى هادي وكنديرها في نفس الاخرين. اذا عندي 5 ديال لي زيليمون. هاد الاولى اي كونسيرن سمارت فون، الثانيه اورديناتور، الثالثه غادي نكتب فيها امبريمونت، زامبريمونت. هادو سو سون دي زيكزامبل فقط ماشي شي حاجه. تي في سمارت تي في اي enfin les accessoires. Les accessoires. غادي نديرو enregistrer كما كتشوفوا معايا. دونك تشيك بوكس باش خدمت هاد لي كاز كوشي، لي كاز فاش كنحطو داك العلامه. فوالا. شنو بقى لينا؟ بقات لينا دو بوطون. كاين عندنا لو بوطون انولي اي سانسكرير. الوغ بالنسبه لو بوطون انولي، بالنسبه لهاد لو بوطون هو ريزيت نورمالمون. الا ما كتبنا والو باغ ديفو هو تيكتب لينا ايفاسي، ولكن حنا بغينا نكتبو فيها انولي خصنا نزيدو واحد لاتريبي سميتو فاليو. فاليو يعني لا فالور اللي غتكون في لو بوطون. نكوبيو هادي، وهاد الثانيه لو بوطون الثانيه سابميت. الا درنا اكtualiser في هاد الحاله كما كتشوفوا معايا عندي افاسي et envoyer. Alors je vais vous montrer comment modifier هذاك لو كونتوني ديال لو بوطون. alors بالنسبه للريزيت غادي نديرو فيها value égal annulé، ولا اي كلمه بغيتو تكتبوها بالعربيه ولا كيف ما بغات تكون راه ممكن يكتبها لك في البوطون. من هنا خصو يكون لو كوداج يكون موافقه في سميتو. بالنسبه لسابميت يعني فهاديك فاش كاينه اونفويي غنكتبو فيها سانسكرير ولا سو كونيكتي ولا انسكريبسيون ولا شي حاجه اونفويي ولا فاليدي. كتب انت داكشي اللي بغيتي، راه هو بار ديفو كاين عنده اونفويي. اذا حنا كتبنا سانسكرير افيك اس ماجيسكول. حنا اون لو شوا باش نكتبو فيها داكشي اللي بغينا. اذا نديرو اكtualiser فوالا. كما كتشوفوا معايا لو كونتوني ديال لي بوطون هو تبدل. بقات لينا هاد الفورمولير خصها تكون ترجع لينا الوسط. طريقه سهله، هاد لو طابلو فاش كاين هاد العمليه كلها نديرو في لو سونتر سنتر تيبل، يعني تيبل. هنا نسينا واحد سلاش تيبل غادي نزيدوها، يعني مازال خصنا يعني نساليو تيبل ونساليو سنتر. وحتى فورم راه مازال ما سديناهاش، فورم سدو فورم. دونك هنا غادي نديرو اكtualiser باش نرجع كلشي للوسط. بقات لينا ديك فورمولير انسكريبسيون حتى هي خصها تكون، هداك لو تيتر خصو يكون حتى هو في الوسط. ممكن نجمعو مع الطابلو كما درنا في الفورمولير الاولى، ولا اننا نديروه بوحدو كما هكا سنتر اونتر دو باليز سنتر. دونك اكtualiser فوالا. دونك ها حنا حصلنا على هاد الفورمولير هادي. نزيدو في لافيشاج باش يبان لكم الفورمولير مزيان، تكون من لو نون لو برينون لاج وهداك لو جونغ واش homme ولا femme, ايميل, ville, adresse et les cases à cocher. Alors بالنسبة للفورمولير
هاد لو تكست ممكن نديرو ما بين H2 لي هيدر كيتسمى لي هيدر يعني لي تيتر باش يكون كبير شوية. بالنسبة للا طابل ممكن ناجوتي ليه واحد لا كولور باش تكون ديفيرون يعني على الفورمولا اللي خدمت عليها قبيلة اللي هي green باغ اكزومبل. كتلاحظوا معايا بأن الطابلو ها هو في الفورمولير وهاد لو تيتر ها هو مكتوب هنايا. إذا بالنسبة لهاد لي كولور راه ممكن انكم تلقاوهم في الانترنت اي كولور غادي ديروا ليه لو كود اكزا ديالو. اذا مثلا انا نمشي نشوف واحد لو كود ديال واحد لا كولور لان هاد لا كولور كتكون شويه باينه شويه فونسي والكتابه كتكون كاينه اون نوار. اذا خصني شي كولور اللي هو كلير. اذا قلبت في الانترنت لقيت هاد لو كود مثلا ديال ليكزا ديسيمال ديال لو كود لا كولور غريز. غادي اكزيكوتي ونشوفو شنو عطانا في لي ريزولطا كما كتشوفو معايا. الوغ غنشوفو اكتواليزي ما درناش اونغوجيستري بوتيتر. فوالا غنديرو دابا اكتواليزي سي بون. اذا عندنا لا كولور غريز هي هادي مزيانه. ممكن نقلبو على اون اوتر كولور اللي هي كلير على هادي نتوما سولون لو شوا ديالكم. هاد العمليه راه كتعرفوها. اذا خديت هاد لو كود مثلا الثاني هي غريز لا كولور غريز اللي هي كلير شويه ندير اكتواليزي. فوالا دونك حنا حصلنا على هاد لو فورمولير. فوالا اون بو مانتونون تيستي لو فورمولير ديالنا واش خدام يعني بالنسبه لي زيليمون لو نون لاست دونك نيم لاست نيم لاج تندير هاد لي بوطون ليميل تنخدم بيهم لادريس ممكن نكتب لادريس اللي بغيت. هاد لي كازا كوشي ممكن نكوشي داكشي اللي بغيت كندير انولي كيتمسح كلشي. الا بغيت نعاود نعمر الفورمولير الا درت شي خطا. دونك بالنسبه لهاد الفورمولير قلنا كتكون من لي زيليمون دو تكست. عندنا لاج لي راديو. دونك غنشوفو لو تكست ايريا شنو هي الدور ديالها. هو اننا ممكن نكتبو كما سبق ليا قلت بان ممكن نكتبو مثلا لا بروميير لين وكندير اونطري وكنرجع للسطر لا دوزيام لين سي مثلا نيميرو تروازيام لين اكسيتيرا. دونك ممكن نكتبو بزاف ديال لي زيليمون يعني بزاف ديال لي لين في هاد ادريس. دونك غندوزو دابا لو فورمولير الأخير يعني le troisième formulaire. Le formulaire, il s'agit de formulaire de commande en ligne. Il se compose de deux zones, le nom concernant le nom, l'email. بالنسبة le produit commandé donc غادي نشوفو c'est une liste هذا هو اللي غيكون جديد. كاينة la quantité c'est un nombre, la date حتى هو جديد, l'adresse de livraison c'est zone de texte aérien, la ville zone de texte et zone de texte aérien كاينة في اخر et deux boutons annuler et commander. alors بالنسبه لو كوداج يعني لي باليز اللي هما جداد بالنسبه لا ليست غنستعملو select option يعني باش يكون عندنا لي زيليمون. وكاين بالنسبه لا دات كاينه دات. الوغ غادي نمشيو لو فيشي ديالنا لو دوسيي باردون. دونك غادي نشوفو ديجا قبل ما نمشيو لا براتيك نشوفو مانيبيولاسيون ديال الفورمولير. هاد الفورمولير ديجا راه خدمتها يعني ب HTML كما شفتو معايا. لا ليست فيها لي زيليمون وكاينه لا دات كتافيشي لنا واحد كالوندريي وهادو راه مافيشين فيهم واحد لي زيليمون غنشوفوهم من بعد. نزومي هاد الافيشاج باش يبان لكم مزيان. لا ليست هي هادي ثم لا دات كتافيشي لنا كالوندريي و لو نومبر لا كونتيتي يعني ساجي دو نومبر دان نومبر وهادوك لي زيليمون اللي عندنا. دونك غنمشيو دابا لا براتيك. اذا عندنا في لو فيشي غنمشيو لو دوسي ديالنا فاش خدامين اللي هو فورمولير ديجا فيه دو l'autentification et l'inscription. On va créer un nouveau document texte. يعني نديرو واحد دوكيومون تكست اخر جديد نسميوه كوموندي ou bien la commande là السميه اللي سميتوه باردون. اذا غنفتح
خصني نفتح الدوكيومون تكست ماشي الآخر. إذا نبدا لو كوداج. غنسربي شوية بالنسبة لهاد لا ديرنيير لو ديرنيي فورمولير لأنه ديجا هادشي راه شفناه. دونك لو head c/head title. دونك اللي ما تفرجش في الأول راه نعاودو ماشي مشكل. دونك title غنديرو هنايا commander un produit ولا un article par exemple un matériel slash title. هذا بالنسبة لونتيت. غنمشي ديريكتومون البادي le corps de la page slash body. دونك هادشي نورمالمون دابا خص تكونو يعني هاد لي باليس تكونو ديجا راه يعني حفظتوهم وعرفتو لاش كيصلحو. Alors formulaire pour commander هذا c'est un texte ولا c'est le titre ديال le formulaire. C'est formulaire pour commander un produit en ligne. هذا c'est le titre سميتو أنا. من بعد غندير form اللي قلنا خاص بالفورمولير. باش كتكون هاد الفورمولير قلنا كتكون من لو نو. اذا غادي ننظم هادشي في واحد الطابلو تيبل سلاش تيبل. هاد دونك جو هنايا ندير واحد دونك ندير هنا انغيستري سو باش نسجل هادي سو فورم ديال لا باج دون باج ويب يعني دون باج HTML. دونك غنزيدو لها بوين HTML وهنا ما ننساش ندير تو لي فيشي باش يعتبرها comme extension HTML enregistrée. Je ferme هذاك البلوك نوت. غادي نسوبريمي هاد كوموند اللي هي بلوك نوت وغنخلي هاد كوموند اللي هي عندي هنايا بوطون دوا. دونك هنا اكزيكوتيتها ماشي مشكل. غنرجع ليها وندير بوطون دوا اوفغير افيك بلوك نوت. فوالا. اذا هنا غنخدم على هاد لو كود ديال هاد فورمولير. بالنسبه لهاد كنت بغيت نقول هو الطابلو راه ماشي ضروري ديرو الطابلو غير انا اختاريته لانه هو كينظم ليا لي سيلول يعني ديال الفورمولير. ممكن نتوما تختاروا بزاف ديال الانواع. كاين عندنا ديف مثلا غادي نبقاو نستعملوها حتى هي تري امبورطون بروفيسيونيلمون. اذا نديرو لو نون انبوت تيب تكست. هذا سي بالنسبه وغانا في لا ميم لين غنزيدو ديال فيرست نيم دونك لاست نيم. اذا بالنسبه لو نون و لو برينون نديرو دو زون كما كتشوفوا معايا في لا ميم ليني. ثم غنكوبي هذاك لا ليني غنديرها بالنسبه لليميل نفس الشيء بالنسبه لليميل. غير هو غادي تكون فيه اون زون دو تكست وحده غتكون فيه. شنو عندنا دونك غنشوفو شنو عندنا دونك فوالا هذا هو لو ريزولطا اللي عطانا كما كتشوف معايا. نشوفو ان عندي واحد خطأ بالنسبه لي تي دي. هنايا ندير تي دي ملي كتلاحظوا بان لي زون كلهم متداخلين. اذا نديرو هنايا واحد لو تي دي بالنسبه لا سيلول وغنسد لا سيلول سلاش تي دي في لا فان ديال لا ليني. نفس الشيء بالنسبه لا دوزيام ليني انا كوبيتها. سلاش تي دي. ممكن توقفوا لا فيديو باش تشوفوا شنو هو الخطأ اللي عندي. دونك هذا مزيان دابا مزيان. خاصنا غير واحد ليسباس ما بين لي دو زون ديال لو نون ونديروه من بعد. اذا غنمشيو دابا شنو عندنا في الفورمولير اللي كنخدموا عليها. عندنا دونك عندنا سيليكت لو برودوي كوموندي. لو برودوي كوموندي
هذاك لو برودوي كوموندي ولا لو برودوي سمحنا برودوي هو كاين في لا ليست. حنا بغينا اللي بغيت هنايا نوصل بانه في لا كوموند غادي نديرو شنو هو النوع بعدا ديال لو برودوي اللي كونسيرني، وغادي نافيشي ليوتيليزاتور واحد لا ليست فيه كاع لي كاتيجوري ديال هذاك لو برودوي اللي كنبيع يعني في لو سيت ديالي. هاد سيليكت يعني سي اون ليست ديرولونت فيها لي زوبسيون. اذا هاد لي زوبسيون كاع لي زوبسيون اللي ممكن افيشي غادي نديرهم اونطخ هاد اوبسيون سلاش اوبسيون. اذا سمارت فون دونك هادوك لي زيليمون اللي كنت داير في فورمولير بريسيدون في لي زون لي كازا كوشي دابا غادي نديرهم في لا ليست. نكوبي هاد لي ليمون اوبسيون اوبشن دونك تسمى اوبشن هادي لا باليز، وغادي نكوبيها نكوليها في بالنسبه للاخرين ونبدل هنايا ندير اورديناتور. نتوما شوفوا لو بروجي ديالكم اللي كتخدموا عليه لي زيليمون اللي فيه، يعني ماشي بالضروره غادي نديرو بحال بحال. نتوما راه هاد لو كونتوني راه ممكن تبدلوه، غير هو لي باليز ما يمكنناش حيت لي باليز هما لا ستركتور ما يمكنناش نبدلوهم، ماشي كل واحد لي باليز ديالو لا ممكن تزيدو تطورو الى اخره. دونك درنا اكسيسوار اللي غنرجع ندير اونغيستري وندير اكتواليزي. فوالا دونك دابا عندي لا ليست اللي فيها سمارت فون. ها هي كنكليكي عليها، اون فوا كنكليكي عليها راه كيعطيني كاع لي زيليمون اللي عندي هما هادو اللي كنا دايرين في اوبشن، يعني في اوبسيون في لا باليز اوبسيون. هنا لوغدر ممكن هاد ليميل نردو للفوق لان عندي لو نون ليميل على حساب الترتيب. نتوما راه وزافي لو شوا بالنسبه للترتيب ديال لي زيليمون. اذا هادي هي لي بلوز امبورطون هنايا في هاد الفورمولير هي سيليكت حنا درناها. بالنسبه لا كونتيتي كوموندي راه ديجا درنا بحال هاد لو شون نمبر لو نومبر. اذا انبوت تيب نمبر نديرو فيها نمبر، وكما قلنا ماكسيموم مينيموم راه ما يمكنش مثلا يحط لنا زيرو لان ما يمكنش تكوموندي زيرو برودوي. دونك او مينيموم ان برودوي، او ماكسيموم مثلا 10 مثلا على حسب لو ستوك اللي عندنا. اي لو ستيب يعني باي 1 يعني يمشي بالانكريمونطاسيون دونك لانكريمونطاسيون بقا تمشي بواحد واحد. شنو بقى لينا دونك لا دات تاع هاد لو شون تا هو جديد بالنسبه للفورمولا اللي كنا دايرين. لا دات دو ليفريزون يعني فوقاش عمرتي هاد لا كوموند ولا يعني فوقاش غادي تجيك لا كوموند. دونك هذا هنا انا خديت هاد ليكزومبل غنسميه دات. دونك input type est égal à date. اذا بالنسبه لا date de livraison la ville donc la ville c'est type texte. donc donc بالنسبه l'adresse c'est une zone de texte aérien يعني large texte aérien لان ما كافياش زون دو تكست عاديه نديرو تكست aérien. Voilà, donc maintenant بالنسبة les détails de la commande تا هي zone texte. donc كما كتشوفوا معايا بالنسبة لا date de livraison ملي كتحط لا سوغي في لا زون ديال لا date de livraison كتخرج لك واحد الكالندريي اللي كتضبط يعني ما كتخليش ليوتيليزاتور يكتب لينا شي تاريخ اللي هو خطأ. حنا كنشوفوا لي ريزولطا لا كونتيتي كيما قلنا لو مينيموم لو ماكسيموم كنحط هنايا لا سوغي كتعطينا لا دات
هنا لا فيل ممكن تكتب اي حاجه، لادريس كتكتب فيها داكشي اللي بغيتي. بقات لينا دابا لا زون دو تكست اريا خاصه بلي ديتاي دو لا كوموند، يعني لي غومارك ديالك ولا شنو بغيتي مثلا لي بيرفورمانس ديال هاد لوبجي اللي بغيتي تشري. مثلا الا بغينا نشري لورديناتور شنو هي لا مارك، شنو هو لا فيتيس ديالو، شنو هي لا ميموار ديالو. اذا هنا ميرسي داجوتي دي ديتاي دو لا كوموند كونسيرنون لا كوموند. هنا زدت واحد بي ار باش يرجع للسطر، لان هاد الجمله طويله باش ما ديفورماش ليا لو فورمولير. اذا غنكتب ميرسي داجوتي دي ديتاي بي ار، يعني غيرجع للسطر كونسيرنون فوتر كوموند. وغنديرو هنايا تكست اريا كوبيها فوالا. اشنو بقى لينا؟ بقى لينا لي دو بوطون. اذا نرجعو بعدا نشوفو لو ريزولتا بيان سور. اكتواليزي، نشوفو زون دو تكست هي حنا كاين عندنا لتحت فوالا. دونك بقاو لينا لي دو بوطون اللي هما ريزيت اي سابميت. دونك ديجا راه دوينا عليهم في لي فيديو في لي فورمولير اللي فاتو. دونك il suffit de mettre input type reset value داكشي اللي بغينا يتافيشا في لو بوطون، اللي هي الا بغيتي تبقى افاسي مزيان، بغيتي تزيد لها تكون انولي ممكن تانولي، يعني لا كوموند مثلا انولي. او لو بوطون الثاني هو بور فاليدي، يعني لا كوموند. وهنا ممكن تكتب فاليدي ولا دير كوموندي. ملي غنساليو بيان سور غنسدو لا ليني، نسدو لا سيلول فاش كتبنا هاد لي بوطون، يعني فاش كتبناهم، ونسدو لا ليني ديال فاش خدامين ونديرو اكتواليزي فوالا. دونك سي بون. اذا حنا لو فورمولير ديالنا بالنسبه لي زيليمون ديال هادو كوداج حنا ساليناهم. كيبقى لو ديزاين لي كولور يعني لالينيومون ديالها باش تكون او سونتر، وداكشي سي افو دو فوار، يعني على حساب لو سيت ديالكم. هنا غير ليسباس ما بين هاد لا زون دو نون و دو برينون مزيان. دونك حنا كيما كندير في اي فورمولير كنردها او سونتر. اذا نديرو سنتر سلاش سنتر فوالا. دونك نديرو اكتواليزي ترجع للسونتر. لا كولور دو فورمولير كيما قلنا ممكن اننا ناجوتيو لا كولور. ليسونسيال هو تكون عندنا هاد لي زيليمون هادو لي زون دو تكست، ايميل، لا ليست، لا كونتيتي، لا دات دو ليفريزون. Alors la couleur, alors je vais changer par exemple la couleur ديال la table. نديرو مثلا دو طابلو باردون bleu clair la couleur هادي. بالنسبة لهادي ممكن ندير لها بولد يعني غرا كتسمى بي بولد، تولي لو تكست غرا. كاين بزاف ديال لي باليز مثلا اندرلاين يعني U pour souligner, I c'est italique pour mettre le texte en italique. كاين بزاف ديال الاسماء. دونك غنشوفو دابا واحد الحاجه مهمه اللي هي لي زاتريبي اللي خاصين بهاد لي زون دو تكست. هادوك لي زيليمون اللي تيكونوا بار ديفو تما اللي كيشرحوا ليوتيليزاتور شنو خصو يدير، كتسمى لو بليس هولدر. هاد لو بليس هولدر هو واحد لو تكست كيتكتب بواحد لو غري اللي هو خفيف، اللي تيكون كلير، كيكون مكتوب تما ولكن ما يمكنش نتا اون فوا كتكتب عاد كيتمسح. اذا هنا غنسميوه فيرست نيم مثلا اكتواليزي. الوغ هنايا
كما كتشوفوا معايا عطاني لو كورسور باش نكتب، وفي نفس الوقت كتب لك تما first name، هذا كتسمى place holder. في اي تكست في اي بلاصه ممكن تكتب فيها. دونك هنا مثلا في لو دوزيام في لا دوزيام زون دو تكست غنكتبو لاست نيم اكtualiser، ها هو كاتب لك تما واحد لو تكست بالغري. هذاك لو تكست تيشرح لوتيليزاتور اشنو مطلوب منه. ممكن هنا مثلا في الايميل نعطيوه اكزومبل، هادشي ديجا راه غتكونوا شفتوه في الانترنت. غنسميه مثلا اكزومبل ايميل @gmail.com. هنا كنشرح ليه بحال كنشرح ليه تنقول ليه شنو خصك دير في هاد لا زون دو تكست. فوالا كما كتشوفوا معايا سي بون. اذا دابا ممكن نكتب مثلا انفو. دونك ما chaîne s'appelle info appliquée mon email prof hamid jabran @gmail.com. c'est mon email officiel. كنختار مثلا ان برودوي لو نومبر ديال لا كونتيتي، كنشوف لا دات، نشوف مثلا le minimum ندير هنا 2 مثلا la date d'aujourd'hui par exemple, la ville concernée Agadir, l'adresse ممكن نكتب l'adresse ديالي، les détails de la commande. ممكن ندير annuler وكيتمسح الفورمulaire وكنعاود من جديد، ولا كندير commander pour valider la commande et envoyer le formulaire. اذا تقريبا هادشي اللي كاين بالنسبه لي فورمولير. الا كان شي كيسيون ولا شي حاجه ما فهمتوهاش ممكن تحطوها لي في لي كومونتير. وحتى الا كانت عندكم دي بروبوزيسيون ولا عندكم دي بروبليم في لا كرياسيون ديال لي سيت ويب، راه ممكن انكم تحطوا لي كيستيون في لي كومونتير، وممكن ندير عليهم فيديو ان شاء الله. اذا حنا كنمشيو بشويه بشويه، اذا كما كتشوفوا معايا كنعاود نراجع معكم داك لي فورمولير اللي درنا 3. كاينه اوثنتيفيكاسيون كوموندي اي انسكريبسيون. هادو هما لي زيليمون، وشكرا على المتابعه.